السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. تحياتنا لكل متابعي قناة محمد الحجاج عاشق الكيان في كل مكان وزمان. حلقتنا خير الكلام ما قل ودل. قالوا ايه؟ كولر في المؤتمر الصحفي بعد الفوز على غزل المحلة. أحمد سالم المتحدث الرسمي مع طارق السيد، سيد عبد الحفيظ وأحمد الخضري وأحمد شوبير. قبل ما نبدأ حلقتنا فضلا وليس أمرا تعمل لايك للفيديو ومشاركة للقناة وتعالج بذكر الله، وعلى بركة الله نبدأ حلقتنا. أعرب مارسيل كولر المدير الفني للفريق الأول لكرة القدم بالنادي الأهلي عن سعادته بالفوز الذي حققه الفريق على غزل المحلة في المباراة التي أقيمت مساء اليوم على استاد السلام ضمن منافسات الجولة الثالثة عشر لبطولة الدوري الممتاز. وقال كولر خلال المؤتمر الصحفي للمباراة: بدأنا اللقاء بشكل جيد جدا، لكن لم نستغل الفرص ولم نسجل أهداف، لهذا غيرنا طريقة اللعب بين الشوطين وتحكمنا بشكل أكبر في المباراة وحققنا فوزا مهما. وأضاف المدير الفني: الهدف الذي سجله إمام عاشور تم التدريب عليه في المران الختامي أمس. وأشار كولر إلى أن الفريق كان منظما بشكل جيد، لكن هناك بعض التسرع، وفي النهاية تم تحقيق الفوز والحصول على الثلاث نقاط. وأكد المدير الفني أن الكلام عن مشاركة أشرف بن شرقي ووسام أبو علي سابق لأوانه، ويتم المتابعة مع الجهاز الطبي للإطمئنان على كافة اللاعبين المصابين. كما سيتم متابعة حالة إمام عاشور غدا بعد شكوى طبية له خلال مباراة اليوم. أشرف بن شرقي جاب في حياته 99 جول، ولو جاب 100 في الزمالك هعزم الاستوديو على حسابي. الحراق سيد عبد الحفيظ. أحمد الخضري الكورة مع فايق. إمام عاشور ما احتفلش بهدفه قدام غزل المحلة عشان يعتمد غزل المحلة فريقه السابق ويمسح تاريخه مع الزمالك. احنا ما كناش وحشين معاك يا ابني عشان تبقى بالقسوة دي. امال لو ما كنتش من صغرك زملكاوي. لا تعليق. كويس ان مصطفى العش اتطرد، عشان لو ما كانش اتطرد كانت الدنيا هتقوم، وكان زماننا قعدنا في حدوته مش هنخلص ولدت وعجن. مع ان في خبراء قالوا لا تستحق الطرد. الاهلي لا يجامل في الدوري على الاطلاق، والناس عارفه مين اللي بيتجامل. احمد شوبير. جمال عبد الحميد. الخطيب كان بيلعب على حسابي في منتخب مصر مجامله عشان الصحافه. المدرب قال لي: يا جيمي، انا عارف انك الهداف وجامد جدا، بس الجرايد كاتبه عنه فلازم يلعب، معلش اضحك من قلبك. سيد عبد الحفيظ الكورة مع فايق. اختيار محمد شوقي لمنصب نائب المدير الرياضي في الأهلي موفق جدا، وأتمنى حصوله على فرصته كاملة. أحمد سالم المتحدث الرسمي للزمالك. الكورة مع فايق. اللجنة الفنية التي تضم حسين لبيب وحسام المندوه وطارق السيد ما زالت تمارس عملها ودورها قائم. رد طارق السيد: أنا ماليش أي دور ولا بعمل أي حاجة، أنا موجود على الورق بس،
ومحدش بياخد رأيي في أي حاجة من المضحكات المبكيات. قبل ما نختم حلقتنا فضلا وليس أمرا تعمل لايك للفيديو ومشاركة للقناة وتعلق بالصلاة والسلام على سيدنا رسول الله عليه وعلى آله أفضل الصلاة والسلام. وإلى اللقاء في حلقة جديدة من قناتكم، قناة محمد الحشاش عاشق الكيان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.